بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله يا إخوان. معكم أخوكم بندر. اليوم إن شاء الله راح ناخذ نظرة على واحدة من لوحات التي تي إي سبورتس من شركة ثيرمال تيك، وهي لوحة التشالنجر. طبعا اخترت اللوحة هذه لعدة أسباب. أول شيء أنها تعتبر من الانتري ليفل أو من الفئات الابتدائية، في منها أكثر من إصدار يحوي مميزات مختلفة، وكل واحد يفرق في السعر. اللوحة هذه دائما أنا أنصح فيها لأي واحد دوبه مسوي الآن تجميعة وصارف شوية مبلغ وحاب أنه يحصل على كيبورد ما تكون غالية ولكن حلوة للجيمنج، فأنا أرشح الكيبورد هذه دائما. الكيبورد هذه سعرها مناسب جدا وفي متناول الجميع، زي إن شاء الله ما راح نعرف آخر الحلقة. هذا شكلها من الجهة العلوية، ذكر لنا أنها تشالنجر. طبعا زي ما قلت لكم في منها أكثر من إصدار، اللي هو التشالنجر برو والتشالنجر جي 1، ولكن أنا اخترت زي ما قلنا التشالنجر. اللوحة هذه غير مضاءة، يعني لوحة عادية. ومذكور عندنا هنا أهم النقاط اللي تميز اللوحة هذه عن غيره، انها طبعا فيها مروحة علشان تساعد على التبريد، او خاصة تبريد اللي هي اليدين لما تكون شوية فيها يعني الرطوبة. ممكن انه نركب المروحة اللي موجودة هنا في 3 مناطق. والجميل في اللوحة هذه انها نقدر نبرمج فيها 6 مفاتيح مايكرو او ماكرو عفوا، للألعاب ب3 بروفايل، يعني تقدر الآن تخزن نمط بالأية 6 مفاتيح، وأيضا تقدر تخزن نمط ثاني وثالث، مما يعطيك مجموع 18 مفتاح مختلف على 3 بروفايلز. هذا شيء يعني أو فكرته حلوة جدا. فالكيبورد هذه مناسبة اللي يلعب الألعاب اللي هي استراتيجي، حلوة جدا له. هذا شكله من الناحية العلوية. من الخلف هذا شكله ما فيها شيء مهم، انه فقط ذكرنا التفاصيل، انه فيها ذاكرة مقدارها 32 كيلو بايت عشان تخزن فيها الام ام او بروفايلز. طبعا اللوحة هذه في لها تحديث للفيرموير، فاذا حصلت عليها مباشرة رح وحدث الفيرموير عشان يتحسن الاداء عندك بشكل افضل. مع بعض راح نعمل الانبوكسنج ونشوف وش فيه موجود داخل الكيبورد هذه. هذا الآن الكيبورد بعد ما فكيناه. أول شيء راح يجينا سيدي التعريف والغلاف الجميل هذا، وعندنا الكيبل هنا، بس نفتح من هنا ونشوف وش فيه موجود عندنا. أول شيء هذا دليل التشغيل مع الضمان، يعني دليل شوية كبير بعدة لغات. وعندنا الكيبورد نفسه، وعندنا الكيس هذا نشوف وش فيه موجود بالداخل. عندنا هنا هذا طبعا المشبك الخاص بفك المفاتيح، مفيد جدا إذا كنت حاب تغير المفاتيح. وهذه أيضا مفاتيح إضافية، يعني معطينا مفتاحين إضافيات مع الدوائر الخاصة فيها هذه الصغيرة علشان تعمل اللي هو عزل. فهذه حلوة جدا إذا مثلا خرب عندك مفتاح أو ضاع عندك مفتاح أو حبيت تحدد مفتاح معين، فتبقى هذه ميزة حلوة. هذا بالنسبة لي الإكسسوار الأول. نشوف الكيبورد نفسه وش فيها من مميزات. هذا الآن الكيبورد بعد ما استخرجناها شكلها حلو جدا. زي ما احنا شايفين التصميم العام حقها يعني مختلف شوية، عندنا زوايا مشطوفة هنا شوي وخط أحمر مما يعطيها طابع رياضي شوي. الجميل في الكيبورد هذه إنها أول شيء تدعم اللغة العربية، وهذا صراحة حاجة جميلة جدا، وأشجعها في أي شركة تبغى تدخل السوق عندنا أنها تدعم اللغة العربية، عشان بس ما تصير كيبورد للجيمنج بس، لا تكون كيبورد نستخدمها لعدة أغراض مختلفة. فزي ما قلنا هذا شكلها الآن بوجه عام. بالأعلى عندنا المفاتيح الخاصة بالمولتي ميديا ومفتاح الاف 8 اللي يشغل لك الويندوز كي، أو إنه ممكن إنه يقفله لك. هنا عندنا الام ام او بروفايلز، هنا النمط الأول والنمط الثاني والثالث، تقدر تخزن في كل نمط ما يعادل 6 مفاتيح. وهنا تشغيله إغلاقه طبعا كلها الآن عن طريق مفتاح الاف ان الموجود أسفل شيء.
الكيبورد هذه زي ما قلنا غير مضاءة، وهذا اللي يعني اللي يعيب، ولكن شيء منطقي بالنسبة لسعره. المروحة الخاصة بالتبريد راح يكون مكانها هنا، وهذه هي المروحة وبمقبس بلاج اند بلاي على طول. ممكن نركبها في المكان هذا أو المكان هذا زي ما راح نشوف الآن. طبعا نقدر ندور المروحة هذه بأي زاوية نبغى، وراح تبرد لك المنطقة هذه أو راح تبرد لك المنطقة هذه على حسب ما ترغب، أو ممكن إنك تشيله. بالنسبة للكيبل زي ما احنا شايفين نوعية الكيبل ممتازة جدا، وراس اليو اس بي مطلي بالذهب، متين جدا بطول 1.5 متر تقريبا. هذا طبعا بالنسبة للكيبل. الجميل جدا في اللوحة هذه انه زي ما قلنا عندنا الاكسسوار هذا اللي راح نشيل فيه اي مفتاح محتاجينه. فانا مسبقا شلت مفتاح اللي هو الالت، ممكن انك الان تشيل مفتاح الويندوز وتركب المفتاح هذا اللي ما يتم ضغطه، علشان اذا كنت تبغى تستغني عن اي مفتاح وقت اللي هو الجيمنج ممكن عن طريق استبداله باحدى المفاتيح هذه. يعني هذه فكرة حلوة، ولكن عاد ما اظن الواحد راح يشيل مفتاح كذا وراح يلغي الخاصية حقته. يبقى آخر شيء إنه نشوف خلف الكيبورد هذه، ونشوف المنفذ الخاص باليو اس بي. وهذه اللوحة من الخلف زي ما احنا شايفين ما فيها شيء مميز، فقط عندنا الأرجل اللي راح ترفع الكيبورد عشان تصير يعني بزاوية مايلة شوي، وعندنا الأرجل المطاطية اللي تساعد على عدم تحرك الكيبورد على السطح الأملس، والمجرى هذا عشان نغير فيه مسار الكيبل الخاص باللوحة. كانت هذه النظرة السريعة للوحة ثيرمالتيك تي تي اي سبورت تشالنجر. اللوحة هذه تقريبا سعرها حوالي 200 ريال إلى 230 ريال، مناسبة جدا لكل من يرغب بالحصول على لوحة تخدم في الجيمنج. وأيضا أحب أضيف أنه نفس ضغط المفاتيح فيها يحسسك أنها يعني شبه ميكانيكية، يعني فيها الآن تحكم حلو شوي، ولكن تبقى انها يعني كيبورد مخصصه للجيمنج، وهذه ميزه. وميزه التبريد يعني هذه حلوه جدا، وايضا ميزه تخزين مفاتيح ماكرو تصل الى حد 18 مفتاح، بحيث انك تقدر تبرمج 6 مفاتيح في كل بروفايل. ميزه معقوله جدا. تقريبا كان هذا كل شيء. معكم اخوكم بندر، وان شاء الله نشوفكم في مراجعه ثانيه، والسلام عليكم.